السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في صحة جيدة ان شاء الله. اليوم انا كنتواجد في مدينة الداخلة في واحد المعرض، وبغيت نشارك معكم هذا المعرض اللي هو المنتوجات اللي فيه من مدينة ازيلال وفاس ومراكش واكادير والداخلة. هاد الداخلة فيها هاد المعرض، يا سلام، جابوا شي منتوجات رائعة. وكيف ما تتشوفوا حنايا عندنا في المغرب ما شاء الله المنتوجات بزاف، وهاد الاقليم ديال الجنوب كتواجد فيه بزاف ديال مثل هاد الجلد هذا كيف ما تتشوفوا. هانتوما هاد المنتوج هذا ديال هاد مدينة الداخلة، الصناعة ديالهم عندهم داكشي يا سلام رائع. هانتوما كتشوفوا هاد المعرض انا حضرت ليه حاليا في مدينة الداخلة، ومدينة الداخلة معروفة بزاف بالمنتوجات ديالها، ماسكات عندهم يا سلام، الجلد كذلك، الملاحف عندهم، يعني عندهم داكشي زوين رائع رائع. انتما كتشوفوا هذا السيدة هذه اللي صايبات هادشي، مرا كنعرفها مزيان، الصديقة ديالي هي اللي كدير هاد المنتوج في الداخلة. نتوما يا سلام شحال كيعجبوني انا هاد ال décoration زوين. كذلك هاد الخيمة كنوريكم هاد الخيمة هادي كيف كتكون الخيمة ديالهم، معدله واحد الخيمة هنا صغيرة في هاد المعرض كيف راكم كتشوفوا، دايرينها اللي بغى يتصور فيها كيتصور، يا سلام رائعة. هانتوما كتشوفوا هذه المعصران ديال ارغان كيصايبوا فيها داك ارغان. وهانتوما هادو المنتوجات ديال هاد الصابون ديالهم، وكذلك الزيوت طبيعية، كتشوفوا زيوت طبيعية. كذلك الصابون، كلشي كيف كنقولوا حنايا. المنطقة ديال هادشي ديال مراكش اللي وريتكم دابا كيف ما تتشوفوا، هادشي ديال مراكش، سنيدلات هادو تما زوينين خفيفين في الصيف كيجيو يا سلام. كذلك هاد السويكات هادو من مراكش، انا نيت خديت منهم شي حاجة من مراكش. فيديو ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو نوريكم داكشي اللي خديت من مراكش. عندهم سنيدلات رائعين مدينة مراكش، يا سلام هاد النوار هادي يا سلام. واش غنقول لكم، هاد المعرض والله العظيم يعني زوين زوين بزاف، داروه لينا، جاو الناس يعني عمار تبارك الله، الناس جات كي شراو الناس بزاف. انا بحكم مشيت ليه لقيت الناس يعني تقدات بزاف تبارك الله. هاد كاع الناس اللي جابوا هاد المنتوج من مراكش واكادير وازيلال وفاس تبارك الله ما شاء الله، يعني الناس ديال الداخلة ومن غير الناس ديال الداخلة تبارك الله تقداو هاد الناس هاد السنة هادي. وهنا كنتي عند هاد السيدة اللي كتهي، ها هي حتى هي عندها هاد المنتوج هذا صحراويه، هادو ملاحف كيف ما تتشوفوا، عندهم الملاحف يا سلام. وخلاص الكسكسو والكوفيه عندهم حتى هي زوينة، الملاحف عندهم يا سلام انواع واشكال ديال الملاحف، هاك اي ملحفه بغيتي. كذلك هادو كريمات، هنايا كيبيعوا ديك النيله الصحراوية اتاي ديالهم، بريق ديال اتاي، المنتوج ديالهم رائع رائع بزاف. وعندهم هاد الفوقيات اللي شفتو حتى هما، وهاد الديكورات هادو ديال هاد الخشب نتوما كتشوفوا حتى هو. رائع. نتوما سنيدقات هكايا زوينين، داكشي شي حاجة زوينة مصنوعة، يا سلام. العود المزيان كتشوفوا، وحنا كتعجبنا مدينة الداخلة، زوينة بزاف بزاف بزاف، لا ناسها طيبين وكيفرحوا بالناس. وش نقول لكم، الصحراء انا بعدا كنرتاح فيها وكنلقى فيها راحتي بزاف، وكتعجبني وكنجي لها كثير بزاف بزاف، كتعجبني. فقلت علاش ما نمشي لهذا المعرض ونشارك معكم حتى انايا، نشارك معكم هاد الخرجه اللي درت في هذا المعرض، وتشوفوا حتى نتوما شنو كاين في المعرض وشنو جا فيه، شنو جابوا ليه. وهانتوما كتشوفوا هاد دوك الهيادر كي دايرين مزغبين، والكتب كذلك. حتى هاد شي ما شاء الله. وهاد السيدة هادي كتصايب هادشي في الداخلة، في مدينة الداخلة. نتوما كتشوفوا هاد السيدة الصديقة ديالي، اللي بغى شي حاجة انا غادي نحط ال numéro ديالي، اللي بغى شي حاجة مرحبا بهم. هاد الطبيقات هادو حتى هي كتبيعهم وهي اللي كتصنعهم، كنمشي عندها للدار ديالها كتصايبهم في المنزل ديالها. عرفتي غزالين، وخديت منها انا نيت شي حاجة، عندها داكشي زوين رائع. هانتوما كتشوفوا هادو بالغليقات ديالهم. هذا خلاص كبير، هاد البلاطو هذا كاع كبير، وهاد ال vert ديالو يا سلام، كذلك اللوينات كلهم زوينين، grenat ال vert يا سلام هاد اللون. وهاد السيد هذا عنده المنتوج من مدينة فاس، هذا من فاس جاب هاد، كتشوفوا هاد المبخره وديك البريردات. والناس ديال فاس معروفين عندهم سلعه زوينة نقية ودك شي حاجة زوينة. وانتم البريردات حتى هما كذلك، يا سلام يا سلام يا سلام. وان شاء الله باقي اللي غادي نزور مدينة فاس ان شاء الله، ان شاء الله في القريب العاجل ان شاء الله، بعد ما نمشي من مدينة الداخلة ان شاء الله غادي نشارك معكم مدينة فاس. وانتم كتشوفوا المنتوجات ديال مدينة فاس، يا سلام رائع. نتوما كتشوفوا، ومرحبا بالناس ديال فاس، ومرحبا بالناس ديال ازيلال، ومرحبا بالناس ديال مراكش واكادير ومدينة الداخلة، مرحبا بهم والف مرحبا. والله يعطيكم الصحة على هذا المنتوج هذا الرائع، يا سلام. نتوما كتشوفوا décoration، يا سلام، شي حاجة qualité يعني داكشي يا سلام، ومتقون ومخدوم على حقه وطريقه. والله يعطيهم الصحة لهذا المنتوج، هاد الناس ديال هاد الناس كاع اللي في المعرض اللي جابوا هاد المنتوج ديالهم، الله يعطيهم الصحة، ونتمنى لهم التوفيق في المسيرة ديالهم ان شاء الله. شوف هذيك ستيلا نتوما، وهادو كيعمروا فيهم هادو البجمر كنقولوا، وكيكون حداه المقراج. هانتوما كي تيكون هو هذا ديال الناس ديال الصحراء. وهذا المنتوج ديال الزيوت كذلك، هانتوما الزيوت، والزيوت معروفة في مدينة اكادير. مدينة اكادير عندهم الزيوت كثيرة ما شاء الله. مشيت لها حتى هي، تقديت منها من مدينة اكادير، هذاك السوق ديالهم سوق الحد ما شاء الله شحال كبير، سوق الحد كبير. وخصكم الناس تزوروا مدينة اكادير، فيه واحد السوق رائع وفيه المنتوجات كاملة كاع كاملة ديال الماسكات، الزيوت، ارغان، كذلك الماء الورد، كلشي عندهم. هذا زيت ارغان هو كذلك يا سلام. وهادو déjà ماسكات الوجه. وحنا راه كتعرفوا بما ان حنا النساء ضروري خاصنا نعتنيو بالوجه ديالنا، حيت الوجه هو المراية. الانسان خصو يدير الماسكات، يدير الزيوت للوجه ديالو، يغذي البشرة ديالو. فهمتي؟ يعني يغذي البشرة ديالو باش كتولي زوينة. الانسان يحاول ما امكن. وهذا السيد هذا حتى هوايا، هذا السيد هذا ها هو في مدينة اكادير، وهذا هو رقم التليفون ديالو. اللي بغى شي حاجة يرسلها ليه، مرحبا والف مرحبا. وحتى هو كذلك عنده المنتوجات زوينين، وكنتقدى عنده نيت من مدينة اكادير، كنتقدى عنده la famille ديالي وكادويات اللي كنت غادي نديهم للعائلة ديالي، عنده داكشي. وهذا خلاص، هاد تا هو عنده هاد الديكورات يا سلام رائعين. وكنعرفوا بما ان في البيت خاصنا ضروري نديرو شوية ديال الشموع، كيعطي واحد الاضاءة رائعة. بالنسبة للالوان هانتوما كتشوفوا الالوان على الاشكال وانواع، نتوما رائع، يا سلام يا سلام. وهاد ال décoration حتى هو كذلك زوين، هانتوما كتشوفوا داكشي رائع. والناس تبارك الله زاروا هاد المعرض هذا وفرحوا النساء ديال الداخلة، ومن غير الناس ديال الداخلة فرحوا خرجوا فرحوا وليداتهم حتى هما وشافوا وتقداو ليهم كاع داكشي اللي بغاو، كل واحد خدا وما شاء الله. وهاد الزرابي هادو كذلك، شوف هاد الشيء يا سلام. ايوا اش غنقول لكم، مرحبا بكم في مدينة الداخلة والف مرحبا، وكنتمنى يعجبكم هذا الشيء هذا لان هذا الشيء رائع رائع رائع. وها نتوما انا راه اي حاجة كنشوفها وكندير لها الفيديو كنبغي نشارك الناس اللي معايا خارج الوطن وداخل الوطن، كنبغي نشاركهم حتى هما في هذا المنتوج هذا ويشوفوا حتى هما شنو كاين في مدينة الداخلة. وهاد السيدة هذه حتى هي كذلك كنعرفها كتبيع هاد الشيء، يا سلام. هانتوما اعشاب كما تشوفوا، اعشاب رائعين، كناخذ عندها نيت. السيدة هي معروفة في منطقة الداخلة، الصديقة ديالي حتى هي في هذا المعرض. هذا هو المنتوج ديالها، النيله الصحراوية، ها هي ماسك ديالها رائع وكيصفي الوجه وكيعطي واحد النعومه واحد البياض رائع. واللي بغى شي حاجة، هذا هو المعرض اللي وريتكم، اللي بغى شي حاجة ان شاء الله مرحبا بيه. ديروا j'aime، ديروا abonner، وضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد. والى اللقاء في الفيديو الجاي ان شاء الله. الى اللقاء.